الله غفور الله رحيم الله يحب المحسنين وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير الله إز غفور الله إز رحيم الله إز the one who loves the محسنين He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. ومع مجهود عن الصلاة والقلب سمائها. إن صلاتي لا أخليها هي حياتي دنيتي فيها الله غفور الله رحيم الله يحب المحسنين وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير